اهلا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صريح جدا. اليوم نزلنا للشارع ورايحين نسالوا المواطن الجزائري ونقولوا له شكون حنا، ونشوفوا الاجابات كيفاش تكون. تبعوا معنا. لك شكون حنا، واش تقول لي؟ حنا اللي les équipes كاع تربحنا حبيبي. حنا jamais ربحنا واللي يجي ماركينا. حنا اللي بالبالون الى هنا. كنتما طيط ماشينا، جات طيارة تدينا. شكون اللي دارنا تكتيك تاع تيش ماشينا؟ تقول لي شكون حنا، نقول لك حنا اللي يجي يربحنا، c'est tout à fait normal. شكون حنا؟ حنا اللي ربحنا l'Allemagne 82 ومازلنا نهضروا عليها. عطينا 500 mille euros كي نجيو نلعبوا في l'Algérie، كي نكونفيرتيو la nationalité sportive. كيفاش محمد؟ هو اللي يمد لهم 500 mille euros نهار يجوا يلعبوا في l'Algérie. لا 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 لا، واو واو. احنا اللي رانا قاعدين. حنا اللي الخدمة ما كان. احنا اللي رانا قاعدين خويا العزيز، احنا اللي رانا قاعدين. حنا اللي من الميزيريه شبعنا. ما تزغطش. ما نزغوتش والله ما نزغوت، تولي على الخمسة تصيبني هنا. شكون حنا؟ احنا اللي رانا خسرنا. شكون حنا؟ حنا اللي رانا حابين واو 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 يخطينا. جيب لي Shaun the Sheep. شكون اللي جاب لنا Shaun the Sheep؟ هما. لا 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 لا، واو واو. شكون؟ واو واو. قلت شو مراد؟ موا. قلت رولي. واي. عنده الحق، راني فهمته. شكون اللي جاب لنا Shaun the Sheep؟ شكون؟ شكون اللي كرهوا لنا حياتنا؟ هما. كيفاش شكون حنا؟ حنا اللي يجي يربحنا. حنا les joueurs تاعنا باردين وخلاص، حنا راهم مقلقين يروحوا l'Europe، توحشوا ال climat تاع l'Europe، هذا ما كان. شكون احنا يجي يربحنا؟ اللي دائما يربحونا حنا. حنا مولودية، حنا ماشي رواوا. دوكا والله غير اللي يجي يربح. وحنا اللي يجي يربحنا. حنا les Algériens شكون حنا؟ بردنا صديقي وما بردونا. حنا اللي يجي وخدنا. شكون اللي يضحك على بلادو صح ما يخلي حتى واحد يضحك على بلادو؟ حنا هما. حنا اللي يجي يربحنا. لا لا ربي يحفظك يا خاطيني كاميران. شكون حنا بيناتنا؟ قولها لي ليا. نهار ندوما. يرحم باباك الله يعيشك. شكون حنا؟ شكون حنا؟ هما النهار اقوى قناة في العالم يا. حنا راه هلكنا يا. حنا والو، حنا ولينا والو في l'Afrique. ومازال واقفين، ومازال واقفين. حنا اللي مازال ما رحلوناش. دار ما كاش، قرايه ما كاش. وعمك احمد وتحية للجزائر. ترافدوا بيناتنا ونحبوا بلادنا. حنا ما كاين والو يا من الاخر. حنا يا ودي حنا ما نحينا روراوة هذا نحيوه الله يرحم والديكم. حنا les Algériens شكون حنا؟ حنا الجزائر. سينيغال حنا. خاطيني يا خونا سينيغال. شكون اللي على جالهم ولينا سيبورتيو زيمبابوي؟ هما. ما كان والو حنا. روراوة حسب هذا الفريق ديالو، هذا الفريق الوطني. حنا منين الشهداء الله يرحمهم. انا نحب الجزائر ما نحبش روراوة. شكون اللي يسكنوا في l'Afrique وما شافوش Coupe d'Afrique؟ حنا. روراوة جاي يلعب بها. شوف الاخرانية واش قال في السبيطار؟ قال لهم انا صحتي قبل الخضر، يسمع حب يقول صحته قبل l'Algérie هذه كاع، سمحنا كاع ما نسواوش عنده. ومازال واقفين، ومازال واقفين. اللي يجي يربحنا، هذوك ما يربحوناش تونس، على جالو اللي يربحونا. كاينه حاجة تاع سليماني، انا سليماني نعرفه مليح، سليماني باكش دار ولد صغير، قال لي واش يجي تصور معايا؟ هذوك ماشي حنا هذوك. رواوا والخروطو هادو هما. احنا هما. شوف هذا انا هذا l'équipe nationale. احنا اللي سرقوا لنا كرارسنا خويا ومازال ما عوضوناش. شكون سرقوا منا؟ الشعب. شكون حنا؟ سراقين، سراقين باينة شكون يا. نط ما صبتهاش. لا نط ما صبتهاش يا اخو. قاعد بيا يا اخو. انا شوف يا شو الطابله هذه نوقف من 8 تاع الصباح 8 تاع الليل باش ندي 100,000. انا لو كان ندي 500 مليون اباك هذاك النيكرو ناكلو من فوق 500 مليون خو. حنا هما يلي هما jamais ما ولاو هما، راك فاهم ولا ماكش فاهم؟ هما يهضروا هضره ثقيل عليهم بزاف يا. تنطبق علينا الايه القرانية، يقولون ما لا يفعلون. حنا هما بالذات. هاد l'entraîneur اللي كدار لنا السكر هبلنا. شكون اللي طلعوا لنا السكر؟ هما. شكون اللي مردونا؟ هما. دار لنا شغل gonflana، رجعنا حنا meilleure équipe. وحنا شكون؟ حنا ما كان والو، حنا والو، حنا ال zéro. بردنا صديقي وما بردونا. حنا هما الفريق الوطني العسكري. شكون اللي بهدلونا؟ هذوك ماشي احنا هذوك. تلعب من يلعبوا l'équipe nationale تاعنا، الرجالة تاع النظام هما لم يلعبوا، هذوك اللي يردوهم l'équipe nationale ويلعبونا ويجيبونا ما خير ما اللي يجيبونا باش خلا ما يجيبوهم هذوك هذيك بهم براو تاعهم كاع. والو تكزيستي كاينه ça existe والو، حنا ما كاش في l'Afrique ça existe pas. ومازال واقفين ومازال واقفين. حنا مولوديه. حنا اللي ناكلوا بيتزا بفريت خويا الله يحفظك. والله باردين قلوب يا تونس ضربنا بزوج يا خو عيب يا. شكون حنا؟ حنا اللي تجي ربحنا شريكي من الاخر. شريكي حنايا حنا beaucoup d'argent واللي يجي يربحنا. يا ودي حنا تشكتوكا، حنا تشكتوكا يا خو. شكون حنا؟ اللي يجي يربحنا. شكون حنا؟ انتم النهار خويا. حنا اللي يجي يربحنا اخو وربي معنا وناس درقان. حنا الزواوله، حنا اللي ما عندنا والو، حنا اللي يجي يخبطنا ويروح. حنا اللي دراهمنا ما يسواوش، حنا اللي الخدمة ما كاش. ايه هذه يا خويا العزيز. والله غير سيبورتي السنغال، والله غير سيبورتي السنغال. اللي يجي يربحنا. حنا والله ماناش حنا كاع، والله ما راناش حنا. حنا ماناش حنا. حنا ماناش حنا كاع. حنا الخضرة اللي هبلتنا ولينا نتمشاو برا كل مهابه. حنا اللي بقانون المالية حبوا ينسونا. عياونا والله غير عياونا، واللي يجي يربحنا direct. حطمونا وخلاص c'est dommage. مقنوط زعفان مخنوق القنطه سكوت برك. يا ودي ما حناش حنا معيونا، خلينا منهم الله يحفظك. حنا شكون؟ اللي يجي يدمرنا. حنا هاولك اللي نبيعوا ريحه في الطريق وما يجروش علينا. اللي يجي يربحنا. حنا حاجة ما تهمنا، حنا نحبوا لي يصمى خويا. شكون حنا؟ حنا اللي مازال ما عطاوناش la DL ورانا نستناو. دار ما كاش، قرايه ما كاش. هذه شكون حنا خويا العزيز؟ حنا ندو ما نجيبوا والو خو. حنا اللي يجوا على مصلحتهم ويحبوا دراهم وقال لك هذه دار نخله اللي عمرها ما تخلى. خوك واش نقول عليك يا الجزائر، حالتك حالة المقنين زين الحاير. نتوما النهار. شكون حنا؟ حنا ما نخلطوهاش، نترافدوا بيناتنا ونحبوا بلادنا malgré حياتنا كلونا مردونا هاوشونا. انتم مشاهدينا الكرام كانت هذه هي اجابات الجزائريين على السؤال تاع اليوم. ابقوا اوفياء لينا وما تنسوش تحبيتوا تقترحوا لنا مواضيع، تبعتونا عبر البريد الالكتروني الظاهر اسفل الشاشة. سلام.